المرأة اليوم، تعالي أنا بخاطبك أنت، اسمحوا لي اللي عند الشاشة من الرجال، الخطاب موجه لأخوات النساء. احمد الله أنك مسلمة، احمد الله، لأن الإسلام حماكي وحماكي أخت وحماكي بنت وحماكي زوجة، جعل لك حق وحق زوجة وحق أخت وحق بنت وحق امرأة وعمة وخالة، جعل لك قيمة. الإسلام جعل الذي يرعى ابنة أو ابنتين أو ثلاث أنه يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة كهاتين، وأنه يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم من أحسن تربيتهن وأدبهن وقام عليهن أن له الجنة يدخل مع أبوابها أي يشاء. الإسلام رفع قيمة المرأة وقيمة من يقوم على المرأة، ليس فقط المرأة، من يقوم على المرأة من الرجال هذا له قيمة عند الله وقيمة عند رسول الله عليه الصلاة والسلام. إذن أنت في الإسلام وبعد الإسلام أصبحت شيئا آخر. أنا أقول أيضا مرة أخرى، المرأة قبل الإسلام وقبل محمد عليه الصلاة والسلام شيء، وبعد الإسلام شيء آخر.